بون دراري السلام عليكم. صافا مزيان كلشي وهذاك. اختاريت ندير هاد لا فيديو باش نختصر عليكم بزاف ديال الحوايج. بزاف ديال الدراري كيدخلوا كيسولوني شي اسئله اللي كتعاودوا. انا بيرسونيلمون كنتستريسا حيت كنبغي نجاوبكم كاملين على الاسئله ديالكم ومن حقكم تسولوا، سي تو افي نورمال، ولكن كنبغي عاوتاني الدراري ديال الفي اي بي نعطيهم وقتهم. كلشي الهدف ديالو يضرب العاقه، كلشي الهدف ديالو يضرب الدولار. مرحبا بكم في الجروب ديالنا ديال الكاش ولا بلاش، الجروب رقم 1 في المغرب. ما بقينا باغيين لا ينصب علينا شي واحد، ما بقينا باغيين لا يتفلى علينا شي واحد، بغينا غير افونسيو ونضربوا العاقه كل نهار. لاج ديالي مازال صغيره ووصلنا هادشي كامل، لي شين دو لوكس، لي فواتور دو لوكس، لي مونطخ دو لوكس، عايش كيف كنقولوا لا فيدا لوكا. بزاف ديال الدراري في الفي اي بي كيضربوا العاقه كل نهار. انت الا كنتي كتشوف هادشي كامل وكتقول نزار كيفاش كيدير هادشي وكيفاش كي افونسي، كيفاش كيضرب العاقه كل نهار، واش هادشي مضمون واش كذا؟ هاد لا فيديو لخصتها باش نجاوبكم على كاع الاسئله ديالكم. ملي تشوف هاد لا فيديو الدراري بلا ما تدخلوا تسولوني لا ميم كاستيون، يعني هادو هما نفس الاجوبه راه غتسمعوهم عندي كنقولهم لكم ديما. ملي تشوف هاد لا فيديو وتسمع الاجوبه ديال الاسئله ديالك، الا بغيتي تدخل الجروب في اي بي ديالنا رقم 1 في المغرب بلو براتيك ماشي بالبلابلا، مرحبا بك معنا. داكوغ. السؤال الاول، شنو هو الجروب ديال الكاش ولا بلاش؟ ولا شنو كديروا؟ واش هذه شي مسابقه واش كذا؟ لا، هذا دومين ديال البورصه، هذا دومين ديال الفوركس. الفوركس هو التجاره في العملات، التجاره في العملات، دوفيز، العاقه، الدولار. الا كنتي باغي تدخل معنا ما عليك غير اول حاجه. السؤال الثاني، كيفاش يمكن لك تدخل معنا؟ الا بغيتي تدخل معنا ما عليك غير تخلص ثمن الاشتراك. حنا عندنا 4 ديال الجروب في اي بي. كاين الجروب في اي بي الاول ديال 2500 درهم، كاين الجروب في اي بي الثاني ديال 2000 ديال 4000 درهم، كاين الجروب في اي بي الثالث اللي الثمن ديالو 6500 درهم، كاين الجروب في اي بي الرابع اللي الثمن ديالو 8500 درهم. شنو الفرق بين الجروب في اي بي بربعه؟ الفرق بيناتهم هو ان الارباح اللي تقدر تدخل في كل جروب في اي بي كيكونوا كساب. بحال مثلا الصفقات اللي غادي نعطيهم لك انا في الجروب في اي بي ديال 2500 درهم، الا طرتي في النهار كامل راه غتضرب واحد 7000 درهم. في الجروب في اي بي ديال 4000 درهم اللي كتخلصوا مره واحده كتدخل منه في النهار على الاقل 1 المليون حتى مليون ونص. في الجروب في اي بي ديال 6500 درهم الا ما دخلتي والو في النهار راه غتضرب واحد 3 المليون. الجروب في اي بي ديال 8500 درهم بلاتينيوم في اكس، هذاك الدراري راه كنبارطاجي لكم لي سكرين ديال هادشي كله كنقولوا راه كنبارطاجي لي سكرين. كيضربوا فيه الدراري 6000 اورو، 7000 اورو حتى 9000 اورو اللي هي 9 المليون. نتوما تقولوا واو 9 المليون كذا، 9000 اورو راه والو في البورصه. البورصه في النهار كامل كل نهار كتكون فيها 5 تريليون ديال الدولار. هادو راه فلوس بزاف اللي يقدروا يشريو الكره الارضيه. هاد الدولار كامل اللي كتشوفوا الدراري، هاد 12 مليون اللي كتشوفوا تقريبا في يدي، كلها جايه من الفوركس، كلها جايه من الخدمه. وكنبارطاجي لكم الارباح ديالنا، واي واحد بغى يتاكد راه يلقى واحد لابيو صغيره نبارطاجي فيها الكونت ديالي. غير في نهار قدرنا نوصلوا 29 مليون. غيقول بنادم كيفاش؟ راه هادشي سي دو تريدينغ دو غيال. حنا ما كنامنوش بديك اللي كيبقاو ينصبوا عليكم الكاش بلا بلا وديك التخربيق، لا. كاين الدولار كنامنوا بحاجه وحده، خدامين حلال، ما كنصبوا على حتى شي واحد، خدامين من القلب، كنعاونوا الدراري. انا عارف بلي بزاف ديال الدراري باغيين يديروا شي حاجه، انا عارف بلي بزاف ديال البنات كيقولوا واه نزار وصلنا هذا النيفو كذا. نزار اللي كيهضر اللي كتشوف هاد لا فيديو راه بدا من والو. عائلتي عندهم الفلوس، عندهم كلشي، كانوا موفرين لي كلشي، ولكن ما كنتش واحد النهار باغي نعيش ديك العيشه ديال انا با عيطيني، انا امي غطيني. انا بدلت مدينتي، بدلت لونطوراج ديالي، بدلت كلشي باش نخدم وندير هادو. هذا اللي كتشوفوا قدامك، هذا العبد ربي خدم في ماكدو، خدم كذا، خدم كذا باش يغطي لي كور ديال الفوركس اللي كان كيدير، باش يغطي لي كور ديال قرايته اللي كان كيدير. الحمد لله اول حاجه تقدروا الدراري يسولوا عليا لو باركور ديال قرايتي كيفاش كان، كيف وصلت لهذا النيفو هذا. حاجه باش ما نهربوش بزاف، ارجعوا على الاسئله اللي تقدروا تسولوني. واش هادشي مضمون؟ مضمون 100% الا كنتي في الجروب ديالنا، الجروب رقم 1 في المغرب. حيت وليت كنشوف كلشي كيهز التليفون كيقول انا الاول في المغرب، انا كذا. باش الاول في المغرب؟ عندك شي وثيقه كتبين بلي انت الاول في المغرب؟ ما عندكش، اذا فيرم طاكول. السؤال الرابع غادي نقول لك، غتقول لي كيفاش كنديروا هاد كوبي كولي، كيفاش يمكن ندخلوا للجروب في اي بي من بعد ما كنخلص ثمن الاشتراك؟ اش كيكون؟ غنجاوبكم. من بعد ما كتخلص ثمن الاشتراك ديال واحد من لي جروب بربعه، يعني الا اختارتي تخلص 2500 درهم كتخلصها، بغيتي تدخل الجروب ديال 4000 درهم كتخلص 4000 درهم، بغيتي تدخل الجروب في اي بي ديال 6500 درهم كتخلص 6500 درهم، وديال 8500 درهم كتخلص هو 8500 درهم. السؤال الخامس، واش كنخلصوا هادشي مره واحده؟ بيان سور كتخلص ثمن الاشتراك مره واحده. حنا ماشي بحال الجروبات اللي كينصبوا معاكم كيبغيو يربحوا معاكم الفلوس مور ظهركم، لا لا، كنخلصوا ثمن الاشتراك مره واحده وكتدخلوا معانا. السؤال السادس، شنو كيكون من بعد ما كنخلص ثمن الاشتراك؟ اوتوماتيكمون بعد ما كتخلص ثمن الاشتراك ما تحمقش راسك ولا اختي بزاف. 99% ديال الخدمه حنا كنديروها. كنعطيك انا غير اللين ديال الجروب في اي بي كتدخلوا، كنعطيك صفقات واجدين، غير ارقام كوبي، كتعمل لهم كوبي كولي من الجروب في اي بي لابليكاسيون ميتا تريدر اللي كتيليشارجي على التليفون ديالك. ما كدير لا مجهود عقلي لا مجهود جسدي، الحمد لله. السؤال السابع، كيفاش يمكن لي نخرج فلوسي؟ كاينين بزاف ديال الطرق يمكن لك تخرج فلوسك من البنك. ركزوا معايا، من البنكه، من سكريل، من الباي بال، من البايونير، من ديادر ثانكس، من ويسترن يونيون، مما بغيتي. كاينه بزاف ديال الطرق باش تخرج فلوسك. السؤال الثامن، واش اللي كياكدوا عليه الدراري،
واش هادشي حلال؟ حلال 100%. جروب، واش الجروب ديالكم كيعاوننا وكيعطينا سيبور، كيعاونكم وكيعطيكم سيبور؟ هادشي في الجروب في اي بي ملي كتدخل. واش انا ما فاهم والو؟ يمكن لي نبدا في الفوركس. الا ما كنتي فاهم والو، بلاصتك هي ديال هي ديال الجروب ديالنا ديال الكاش ولا بلاش. الكاش كيساينك، الدولار كيساينك. انا عارف بلي بزاف ديال الدراري عندهم احلام، بزاف ديال الطموحات، كنتي كبير ولا صغير، باقي صغير جون كبير عندك لاش، مرحبا بك في الجروب رقم 1 ديال الكاش ولا بلاش. الدراري انا الهدف ديالي نعاونكم. الدولار كنضربو كل نهار، راه النهار اللي كنعس كنفيق قسما بالله الا كنحل عيني على 4 5 المليون 6 المليون ما عنديش مشكل، ولكن حتى امتى غنبقى نضرب هادشي بوحدي؟ انا باغي نعاونك انت ولا اللي انت اللي كتشوفي هاد لا فيديو. كنهضر معاك بحال اللي كيهضر معاك خوك، بحال اللي كيهضر معاك خوك الكبير، بحال اللي كيهضر معاك خوك الصغير، بحال اللي كيهضر معاك ولدك. باغي نعاون بزاف ديال الناس. في 2017 عاوننا بزاف ديال الناس، 2018 عاوننا بزاف ديال الناس، 2019 عاوننا بزاف ديال الناس، 2020 غادي نطرطقوا هذا العام ديالنا، العام ديالنا بوحدنا. والدليل هو ان بزاف ديال لي جروب كيديروا دي بروموسيون كينقصوا في الثمن باش يتصبوا عليكم ويدخلوكم عندنا. حنا علاش الثمن ديالنا كيترتفع؟ حيت عندنا وثيقه ساينين عليها. علاش؟ حيت حنا الجروب الاول. ولكن تسناو دي بروموسيون اللي غادي يكونوا واعرين، ولكن ماشي دابا دراري. اي واحد بغى يدخل الجروب في اي بي مالي غير يخلص ثمن الاشتراك. طولت عليكم بزاف، عرفت بزاف ديال العاقه كتساينكم في الجروب في اي بي ديالنا ديال الكاش ولا بلاش. الدولار ديالي ديالكم نبارطاجيو ونعاونوه، ما بقيناش باغي الفقر. هادشي كله كاين في الكاش ولا بلاش. بيس. الاسئله ديالكم كانكم جاوبتكم عليها. اللي بغى يدخل معايا غير كونتاكتيني في واتساب، غادي تلقاو النيميرو واتساب تحت هذا الفيديو. كتخلص ثمن الاشتراك كندخلوك معنا. واهم سؤال، فين كنخلصوا ثمن الاشتراك؟ كنخلي لكم انا رقم الحساب ديالنا ديال السياش في البروفيل. كتمشيو لابونك سياش، كتخلصوا رقم الحساب ديالكم، كتخلصوا الفلوس ديالكم في الحساب ديالنا، كتصيفط لي الروسو. ضروري كنأكد عليها، تصيفط لي الروسو ديالك باش كنعرفك راك خلصتي. مرحبا بك في الجروب رقم 1 ديال الكاش ولا بلاش. ما كاينه غير العاقه، ما كاينه غير الدولار. تشاو تشاو، بيس، بانك بانك.